السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نتعرف على تفسير حلم رؤية البحر في المنام لابن سيرين. يقول ابن سيرين في كتابه بأن رؤية البحر في المنام تدل على منصب عال مثل السلطان العادل الذي على خلق، أو من الملوك والحكام والعلماء والوزراء والأرواح القوية، وهي تأتي من باب القوة من الخطر الذي قد يصيب به أو عطاؤه وسخاؤه. وكذلك موج البحر يدل على رجال تتبع لشخص عال منصب أو حججه أو صولاته وأوامره. وفي تفسيرات أخرى يفسر ابن سيرين بأن البحر يشير إلى الفتنة الهائجة التي تطال الكثير والمضطربة التي قد تصيب وبشدة، وسفن البحر هي عصمة الله لمن عصم مثل سفينة نوح عليه السلام. وسمك البحر الهائج هو أهلها الذين لا يرحم صغيرهم كبيرهم، أو الخاطئون الذين يأكلون مال بعضهم ويهلكون بعض وأنفسهم من العامة، أو الرؤساء والحكام وأصحاب المناصب. كذلك رؤية البحر الهادي الأمواج أفضل من حيث الخير والتفسير من رؤية البحر الهائج الأمواج، أو الماء الكثير الزاحف، أو الأمواج المضطربة. وما ينطبق على البحر من تفسير فهو تماما ما ينطبق على المحيط، لأنهما في الفهم عبارة عن سطح كبير جدا من الماء، من وقع في منتصفه لا يرى الشاطئ الآخر، والمحيط أضعاف البحر حجما. ويخبر ابن سيرين في كتابه أن من يرى نفسه قد دخل البحر يسبح أو يصيب الماء في جو بارد أو الشتاء، أو شعر بالبرد والارتجاف ورياح قارصة في منامه، نزل به البلاء من الحاكم بالسجن أو العذاب. وكذلك في قول ابن سيرين وأقوال أخرى بأن البحر يدل على جهنم، وتدل السفينة على الصراط المستقيم الذي يمشي فوقه كل البشر في الآخرة، فمنهم من يتجاوزه بسرعة البرق أو ببطء يصل إلى قرب الجنة، ومنهم من يسقط في جهنم أسفل منه. أما بالحديث عن الأمواج فهي بحسب قوتها وعنفها أو صفائها وضعفها من حيث الخير والشر، وتفسير الرؤيا تبعا لذلك. وكذلك يختلف رؤية البحر من البحيرة عن المحيط الكبير عن مستنقع صغير أو القليل من الماء. وبكده تكون انتهت حلقتنا. أرجو أن تكونوا استمتعتم واستفدتم من هذه الحلقة. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط على زر اللايك وتشترك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد أول بأول.